أنا طالب هندسة اتصالات بسوريا، وكنت عم بطلع جامعتي بالشام، عم بترك كل اسبوع الشام مشان انزل على اللاذقيه واطلع مع العالم، لانه هذا صار واجب، نحن مشاننا، مشان ضميرنا الحي. فروح انزل مع الشباب. اخر مرة نزلت فيها صوبت باللاذقيه بصليبه، اوصوني برجلي، ولبعد ساعتين حتى وصلوا لي العالم لاسعفوني. بعد ما وصلت اسعفوني على المشفى خاصة طبعا، خبوني تحت بال basement مدة ساعتين مشان الأمن كان جاي ياخذني وأنا متصاوب، ونزفت كثير أنا، وكان في كثير قتلى، صاروا يقوصوا كأنه نحن يهود، كأنه نحن ولا شيء، كأنه نحن ولا شيء. الله أكبر، تكبير، الله أكبر، الله أكبر. وخبوني ضلوا تحت لحتى جبنا موافقة أمنية، طبعا جبناها بألف يازور. وثاني يوم حتى عملوا لي العملية لأجري. الرصاصة دخلت، أوصوني ب sniper من فوق، كانوا قناصة على بنايات، اللي عم بيقوصوا كانوا هن الشبيحة والأمن. الأمن كانوا لابسين قوات. It's okay guys, it's okay، خليه واقف. عادي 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 عادي.